قل للطبيب تخطفت يد الردى يا شافي الأمراض من أرداك. قل للمريض نجا وعوفي بعدما عجزت فنون الطب من عافاك. قل للصحيح يموت لا من علة من بالمنايا يا صحيح دهاك. قل للبصير وكان يحذر حفرة فهوى بها من ذا الذي أهواك. بل سائل الأعمى خطى بين الزحام بلا اصطدام من يقود خطاك. قل للجنين يعيش معزولا بلا راع ومرعى من ذاك الذي يرعاك. قل للوليد بكى وأجهش بالبكاء لدى الولادة من الذي أبكاك. وإذا ترى الثعبان ينفث سمه فسله من ذا بالسموم حشافاك. واسأله كيف تعيش يا ثعبان أو تحيا وهذا السم يملأ فاك. واسأل بطون النحل كيف تقاطرت شهدان وقل للشهد من حلاك. بل سائل اللبن المصفى كان بين دم وفرث من الذي صفاك. وإذا رأيت الحي يخرج من حنايا ميتين فاسأله من أحياك. وإذا ترى ابن السود أبيض ناصعا فاسأله من أين البياض أتاك. وإذا ترى ابن البيض أسود فاحما فاسأله من ذا الذي بالسواد طلاكا. قل للهواء تحسه الأيدي ويخفى عن عيون الناس من أخفاك. قل للنبات يجف بعد تعهد ورعاية من بالجفاف رماك. وإذا رأيت النبات في الصحراء يربو وحده فاسأله من الذي أرباك. وإذا رأيت النار شب لهيبها
يحبها فاسأل لهيب النار من أرواك. وإذا رأيت النخل مشقوق النوى فاسأله من يا نخل شق نواك. هذه عجائب طالما أخذت بها عيناك وانفتحت بها أذناك. والله في كل العجائب ماثل إن لم تكن تراه فهو يراك. يا غافر الذنب العظيم وقابلا للتوب قلب تائب ناجاك. أترده وترد صادق توبتي حاشاك حاشاك ترفض تائبا حاشاك. يا رب جئتك نادما أبكي على ما قدمته لا أتباكى. أنا لست أخشى من لقاء جهنم وعذابها لكنني أخشاك. أخشى من العرض الرهيب عليك يا ربي وأخشى منك ما ألقاك. يا ربي عدت إلى رحابك تائبا مستسلما مستمسكا بعراك. فقبل دعائي واستجب لرجاوتي ما خاب من دعا ورجاك.